je quitte. Je ne veux pas assister à cette rencontre. C'est tout. Je ne veux pas assister à cette rencontre. الناس ما تسمع الشارع. الناس راهي في توقيت سياسي اخر. بعض الشخصيات ماهيش في التوقيت السياسي تاع الشارع، راهي في توقيت سياسي، في حسابات سياسيه اخرى. حنا نسمعوا الشارع. اليوم الشارع رفع سقف المطالب الى تغيير، وانا نجي نسمع هنا الناس اللي راهي تتموقع وراهي تحوس على الكيفيه تتموقع باليات السلطه، بنفس اليات السلطه. سمع ناس تكلمنا على الانتخابات وتكلمنا على المجلس الدستوري، على الماده 102. حنا ما طبقناش الماده 1، الماده 2، 103، 4، 5، 6 باش نوصلوا للماده 102. لازم لك عمل كبير. حنا مازال ما بديناش من الماده الاولى، مازال ما طبقناهاش، والناس راهي تتكلم على الماده 102 كاننا عندنا دستور، عندنا حاله طبيعيه، انسان مريض ونأجلوهم الانتخابات من بعد يخدموا بنفس الاليه تاع السلطه. لا لا لا، لازم نسالموا مع الشارع. الشارع يقول لك هذه جمهوريه مش مملكه. الشارع يقول لك التغيير. الشارع يقول لك خلاص هذا النظام لازم يروح، والناس راهي توقع في كلامها وحاول. معليش حنا باش ما نعكروش الاجواء، هذا موقف تاعي كمناضل سياسي، ولكن بالتوفيق ان شاء الله، بالتوفيق ان شاء الله. المعارضه هذه ان شاء الله تنجح، ان شاء الله تنجح، ان شاء الله تكون في المستوى، ان شاء الله تكون في المستوى. ولكن اني متاكد باللي هذا الشارع اللي انتفض وما انتفضش في 22، ما انتفضش في 22. الناس كي كانت ترمي روحها في البحر، الاحزاب السياسيه ما شافتش. كانت الناس تتهاتف في الملاعب، كرة القدم الشباب اللي كان يهاتف اليوم، الشارع كان يهاتف، كل الهتافات في الملاعب. الاحزاب السياسيه ما كانش تسمع. ودوك انا نحس اليوم باللي الاحزاب السياسيه في توقيت سياسي اخر، في توقيت سياسي، الشارع في التوقيت والاحزاب في توقيت اخر. ديكالاجورات. حنا عندنا مشكل في الديكالاجورات. الاحزاب السياسيه مش في الوقت. بالتوفيق ان شاء الله.